السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير بصحه جيده وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. دونك اليوم رانا في انتر سبور. ولادي بغاو يروحوا لا بيسين، وكاين بنتي وولدي ما جابوش لي مايو تاعهم، وبنتي الكبيره باك اللي جابت مايو تاعها، هذيك ساجيه اللي بدات تدي صوالحها كاع ما تنساهمش. والزوجه والثالث ما على بالهمش كاع. دونك جيت هنا نشري لهم دي مايو. انا في انتر سبور. كاين السولد كما كنتم تشوفوا في الدخله، كاين هذوك لي ساكادو ثاني راهم دايرينهم برومو، راهم منقصين منهم. انا هنا في الجهه تاع لي مايو دو بان تاع لي غارسون، كاين ثاني تاع لي في. فوالا كاين شحال من ماركه، كاين اديداس يديروا 20 اورو، كاين عاد كاين لهم بروموسيون. كاين هادو غير خاص ثاني جو يديروا 4 اورو ولا 5 اورو. كاين تحت ثاني تاع 10 اورو. غادي نختار له واحد بركي قد ما يديباني به. وبنتي تاني اختارت ديجا ان مايو دو بان اللي هو جاي كي شورت، يجي عند الركبه كي السيكليس عند الركبه، ماشي من هادوك اللي يجوا محرفين. دونك دات واحد عند الركبه، ماشي كيما هادو. ما طويل قاته هي. اي فوالا باغي يروحوا لا بيسين مع ولد جارتنا صغير، وريان صغير، غادي يروح معاهم تاني مو راه هداياته هكا باش يتوانسوا ويتبردوا. هما موالفين البحر وكاع تاع هنا ما كاش البحر في البلاد هذه، كاين لا بيسين يبروفيتو تاني مادام الحمان يفوتوا يامات في لا بيسين. كاين هذا التشناق الحاشاكم تاع البلاستيك تاني خفيف خفيف ريشه، وانا اللي عجبوني بزاف هادو اللي فيهم كالمسامير، راهم مليح بزاف للدوره الدمويه تاع الكرعين من التحت. هكا كرعينه تاني يديروا كل الماساج وكاع. جينا الجيفي، خاصنا واحد الطابي اونتي ديغابون للصال دو بان تاع ماما. خافت الدراري لي يزلجوا باسكو بدلت لا كابين تاع الدوش، بدلوها جديده، وهاد الخطره داروها لها تجليسي، زعما كون تشديش روحك ولا غير تزلجي طيحي. دونك على هذيك انا جايين نحوسوا على طابي اونتي ديغابون، ان شاء الله نلقاوه هنايا في الجيفي. نورمالمون كاين ولا شو صوالح الصيف، صوالح البحر ولا. هنا في الدخله تاع الجيفي، في الدخله كاين صوالح تاع 1 اورو 2 اورو 3 اورو. ولا كما راكم تشوفوا هنا الصوالح كاع تاع 1 اورو 2 اورو 3 اورو. قاشير كاين هذوك لي سوكيت 1 اورو، كاين تاع 2 اورو. ما تعجبني هنايا الدخله تاعه فيها صوالح انتريسونت بزاف شابين ورخاص. شوفوا صالح، وهادو تاني غير 1 اورو شحال شابين.
من بعد تجي فيه غادي نروحو نديرو دوره في واحد المغازان تاني حل جديد وراتو لي ماما، باغي نروحو نشوفو واش فيه. هو فيه لا ديكو تاع الديار وكل ما يخص المنزل، دونك من لا ديكو من الماعين من كل شيء. وغادي نسرع شويه، غادي شويه تستعجبوا في الهضره تاعي، غادي نسرع على فيديو تاني فيه الغنى، على ديك ما نقدروش نهضروا في لي مغازان كي يكون كاين الغنى. غادي تشوفوا الهضره تاعي شويه خفيفه، ما تهيبوهاش، هذا غير تسريع في الفيديو. دونك سرحت سي نورمال كي تسرعي الفيديو الهضره اللي تكون مسجله فيه ثاني تجي مسرعه. دونك هذه هي مغازان حل جديد. دونك جيت هنايا باش نشوف شافيه. فوالا كاين هنايا هذه لافغي، دارين نجي انا وريم هنا نغسلوا القش ونغسلوا الكوفرطات وكاع. فوالا هذا هو باركينغ، شو شحال كبير. انا الحاجه اللي تعجبني في هذا البلاد اللي هي عندهم لي باركينغ كبار، لي باركينغ تاعهم ما شاء الله تلقاري كيما طلع لك. دونك هذا هو سموه مارشي او زافير، سي لا بروميير فوا ندخل له. كان بكري هنا ديستري سنتر ولا ديستري سنتر، الاسم تاع اون انجلي جو كوا. كان فيه القش كسوه سرابيت وكاع، بلعوه دا زمان وقعد بالك 10 ولا هو مبلع، حتى لهاد الخطره حلو هذا. شوفوا واش كاين، عندهم لي شابو، عندهم هنايا زريعه، شوف لي الخيار البيضاف الحار الدنجال كلشي. شي عندهم الناس صالح هادو في دارتيفيس هادو يبان شباب. شوفوا لي بو تاع الجاردان، جا ندخل فيه انا ويبقى البلاصه. لا ديكو نقول يبغوا لا ديكو بزاف، هادو يديروا في لي جاردان تاعهم، يموتوا على لا ديكو القول. خايتك تقول بصح حبيبي، خايتك هاني كل عجب تاع لا ديكو عندهم. شقيتي ما تاع لا كلوش باش تسمعي شكون اللي يحل الباب. دوك عندهم مثلا ديال الدار بعيد على الدار باش تسمعي شكون اللي يحل الباب. شوفي داك الشابين، هذا الضب ولا شتاهو، هذه ببوطه تاع الزاويه. شباب هذيك شباب يمكن تاع الباب كاين تاع بابيو. شوفوا هذو العيدات تاع طوماطيس ما ديرهم بطا السبل. هذا ديكور هذو تاع لي جاردان، هذا با الضو فيهم. هذا ثاني شوف كاين لي بريس تاع موس بياج انسيكت. هذا تيوات كما تاع اكسيون صافي فلاحه منا تاع لي جاردان، هذا تاع لي بيسين، هذا تاع لي بيسين كلور تاع لا بيسين وكاع لي فلتر. لي فريت ثاني موس تاع الدراري اللي يتعلموا يعوموا. لي برودوي تاع لا بيسين كاع صح تاع لا بيسين. حنا نخايدوا لي زو. شوف شحال كبير هذيك. هذا ثاني راك تقطع المره. والسبع زهرته واعره، ها هو السبع لو ليون مالك الغابه. هنا كاين غير لي ديكو، لا ديكو يموتوا على لا ديكو والله يعجبوا بصراحه. هادو تاع المقبره يكتبوا سنواتهم وكاع تاع اللي ماتوا وتاع الخامه مغبر. شوفوا هذه راهي برومو. شاد كوموط شابه صاير كيف 179 معين. فيه معين وكاع يكون براميل تاع بكري براميل تاع بكري 40 49 باش نعمرو الماء زيتون. فوالا بونجور. جبنا كاين لينا بخون لينا بخون هنا كافي تاعك شابين 8 اورو صايرين. شابين هادو سيرفيس. والله ولا بلبتي هاي لك تاعي 10 اورو شابه. صافا كاين كاين اورو كاين حمراء وكري وبلو. هادو ضامنين. هذه شوفي ثاني هذه شاده مني. كنجرحو نشريوها. هذه وحده عجبتني كما تاعك فاتحه. كاش من الغوز خشيت في شاطئ في الغوز. لا كنت جات كيما هكا فيها الغوز. السلات هذيك فاتك. سلات شابه تاع بيكنيك ولا شكون ثاني؟ لا عليه زورو كاع. منا 10 اورو 11 اورو صدق.
نمشي عليه بهاد الفونتيلاتور واش تشوفيها بحال تبرد شحال دير 90 يورو ولكن تقولي لا قدر تصوير شي حاجه لا خايف فيها حليم هو تاع غير هنا ندورها لك شوف مناش كاين الجهه تاع الدوش وين كاين الجهه تاع الدوش نورمالمون كاينه جهه تاع الماعن تاع البرامي كنا حدا هذا راك تاع البرامي كنا هنا حدا هذا هذاك وشحال عنده خايفك لا هذاك بلاك بحال سيرفير شفتهم هذوك في مارشي كبار تعرفي في هذاك سونتر كوميرسيال تاع غالي طوغال كبار دايرهم عند في المغازه هذا شكل ما وين نديرها ما بلاصه مش حلو خميلها وين نديرها وشريها ولا تخميلها اكيد وحدين صغيرين كاين كبار هما مرة تاع اللي قلتي الزاوش ولا شي كاين هنا داخله ما صدقتش ايوا كاين واحد صافي على الدوش ما كاين شوفوا عندهم داك الطابي ولكن شومبرا تاع الشيرات لي كورن 10 يورو كيد تاع الدراري كاين في الدوري كاين في الغوز كاين وراكي خايفك هذا في بوكيتو شابي ثاني هكا 19 يورو شحال ديال البو ديال 19 يورو ولا ما شحال كغاية شو هذا عليه نقطه كيزرف هذا لونبول شحال عندهم تصميم هذوك حرام انا في الكوزينه ديالي هكا نوبلي با دات انكرويابل شاك جور لي سيف راح نقابلنا هاك انت دابا فوق لهم كاين غير هذا مالي بدل هو انا هو شي ثلاثه ايه هذا شي زوج هذيك ما يجي في غالي هدي نضرب اللي يجي في غالي باقي ثاني لا هاي بلاستيك لا بلاستيك اللي كتبوا تاع شي ما نعرفش فون دو تيغوار باش ما يتوسخكش تيغواق مثلا هذا غسله من الناس ما نحدوش كاع منه كاين لي بواش ولا ثاني منه بلارات ما كاين تاع بلاستيك تاع زاج فيه صون حتى ما نجي فيه من شي تاع هذاك نبقاو تاع الدوش طابي هذا تاع الدار وهذا كاين تاع الدخله وتاع هذا ثاني نوع هذا هذا تاع الدوش تاع الطواليت عندهم كلشي لكن هذوك شوف شحال يديروا او غادي ديروا خاطر هذوك ثاني اللي دي فانوز حطهم هذوك تاع برا ما يقدرش دير هذوك تاع خافني شوريت اللي هو كديتو شحال نشوف كي دايرين هادو اللي وراتهم انا وين هما هادو هما تاع ما يزلجوش هذاك هنا الشيرات كما كنتم تشوفوا لي طابي تاع صال دو بان تاع عند الدخله تاع الباب هنايا تقاشير عجبني صراحه هذا المغازان عجبني اول مره ندخل له قلت ماما راه خير من نجي فيه كل شيء شوفوا ثاني الصور تاع لي جاردان تاع تكتسلي في الجاردان تاعك تبرونزي هذا كيقولوا لهم نسيت كيسموهم تقعدي معلقه فوق نخاف منهم انا هادو المهم هنا كاين ثاني لي صالون دو جاردان طوابل عجبتني واحد كي الكوشه تاع بكري تاع الشواي حنا عندنا في غليزان الشواي اللي يشوي اللحم عنده كيفها جيونت كبيره بصح هذه غير صغيره ودايرينها فوغا بيتزا بصح كيما حنا نجمو نطيبوا فيها الشيرات الخبز كسره طيبي فيها نورمال هنا لي باربيكيو شوفوا انواع تاع لي باربيكيو كاين حتى تاع الحجر شوفوا تاني هذه شحال شابه هذه الحجره كبيره وفيها كش تاع الماء يشعل الضوء والماء سبحان الله شوفوا يهود ويعاود يرجع دايرين حداها هذاك برارج ولا ما دكاش تاعو ما شحال دير هاد الحجره على 90 يورو ولا 100 ولا ما قلت شوفوا تاني هاد الباربيكيو كي دايره بالحجر وجهه مدوره كل بنو في الارض كلشي كاين كلشي موجود كما قال لك كثروا غير الدراهم ولا عندهم هكا دي ميزون عندهم دي جاردان وكاع يبروفيتو تاني يشرو هاد الصوالح دي فوا يديروهم برومو كيما هذا راهو برومو
كان 199 راهو 99 تما منقصين منه بزاف. شوفوا تاني هاد الكرسي تاع الحديد تاع لي جاردان، لي باراسول، لي صالون جاردان شابين عندهم تاني. هذه هي الفور اللي قلت لكم نورمالمون حنا نطيبوا فيه الكسره على ما بالحطب، وعندهم واحد الطرف هكا تاع الحجره كما يقولوا لها اللي تحطي فيها زعما البيتزا باش طيب. شوفوا كاين الفوق طيبي البيتزا، تحت ديري الحطب، وهذه هي الحجره جايه كل ماشي غير رخام، تشبه الرخام بصح ثقيله وحرشه. ولتحت شوفوا وين ديروا الفحم ولا حطب يعني اللي كاين باربيكيو بيتزا. شوفوا 2.80 اسمها 90 2 حي عليا 290 باردون كون جات 2 كاع الناس يدوها. شوفوا فيها الشيميني تاعها اللي يطلق الدخان من الفوق. هاد ليليفون تاني كي شباب عندهم لا ديكور تعجب، لا ديكور الكراسه تاع الجاردان كل شيء موجود ما شاء الله، كل شيء موجود. لي بيسين هاد الحصاير الصغار تاني يديروا 8.99 وكاين كبار وقيله يديروا 12 كالك. حتى الحراره ولي كروشي هذوك تاع الحراره اللي تخدم الحراره وكاع عندك لو شوا هنايا. كاين حراره كاع الالوان وكاع باسكو فيها الخيط الغليظ الخيط الرقيق الموايا. هنا الجهه تاع الخياطه وين كاين ليباري المقوسه الحراره كما كنتم تشوفوا الخيط تاع الخياطه كلشي هنايا كاين. الخياطات هذه البلاصه تاعهم اللي تكون خياطات تجي هنا ولا طرازه تطرز في مش عارفه كيسموه الطريز هذاك. كاين هذاك الطنيبر تاع بكري كان عندي واحد